لا نحصي عليك الثناء أنت كما أثنيت على نفسك بلا انكراء فأنت اللهم من ترك العقول والظنون والأوهام وراء المراء ثم وراء المراء ثم وراء المراء سبحانك ما أعظم شأنك وأحكم برهانك مننت علينا بإرسال الرسل وكرمتنا بإرسال الكتب من السماء وهديتنا المنة الحنفية السمحة السهلة البيضاء التي ليلها ونهارها سماء وعلمتنا من العلوم النبوية والحكم المصطفوية ما لم نعلم فعلونا به مدارج السماء اللهم فصل وسلم وزد وتفضل وبارك وأنعم على سيدنا سيد الرسل وخير خلقك عبدك محمد داعي الخلق والهادي إلى الحق الباحي سبل الضلال والفسق فنور العالم بنور هدايته وقيامه وتزينت السماوات والأرض بزينته وبهائه وعلى آله وأصحابه وصحابه وأملائه وعلى علماء أمته الذين أراد الله بهم الخير ففقههم في الدين والشرائع وجعلهم أئمة وهداة يخرجون الناس من وجاهل الشروك والأوهام إلى أنوار الحجج السواقع خاصة على الإمام العظيم أبي حنيفة الكوفي والمحدث الناقل الإمام النسائي وأستاذنا المحترم الشيخ يوسف داوودي أما بعد فحدثنا مرويات هذا الكتاب شيخ مشايخنا وأستاذ ابن مدارسنا محمد يوسف الحنفي عن الشيخ محمد نايم الداوودي عن العلامة البشيري عن شيخ عن حجة الإسلام عن عبد الولي المجددي عن محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي عن أبيه الشيخ ولي الله الدهلوي إلى مؤلف الكتاب الحافظ حجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الرحمن أحمد بن شعيب بن علي النسائي رحمه الله تعالى رحمة واسعة اللهم انفعنا بعلومهم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين أنه قال الدعاء بعد رمي الجبال وفيه قال أخبرنا العباس بن عبد العظيم العنبري قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا يونس عن الزهري قال بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رمى الجمرة التي تهم الحرم الحرمنا رماها بسبع حصيات يكبر كلما رمى بحصاد ثم تقدم أمامها ووقف مستقبل القبلة رافعا يديه يدعو يطيل الوقوف ثم يأتي الجمرة الثانية فيرميها بسبع حصيات يكبر كلما رمى بحصاد ثم ينحدر ذات الشمال فيقف مستقبل القبلة رافعا يديه ثم يأتي الجمرة التي عند العقبة فيرميها بسبع حصيات ولا يقف عندها قال الزهري رحمه الله تعالى سمعت سالما يحدث بهذا عن أبيه عن النبي صلى الله عليه